احتفل المنتج الفني علي المولى بزفاف ابنه وسام على الشاب جيجي سعيد بحفل شهد أوتيل لانكاستر بلازا الروشي، وبحضور الأهل والأصدقاء والمقربين وبعض الوجوه الفنية اللي تمنت للعروسين دوام الاستمرارية والحب والسعادة. العريس المحبوب جدا من قبل أصدقائه دخل لسهرة عرسه بهالطريقة ومحاط بمجموعة من الشباب، إلى جانب بعض الفنانين اللي بيعتبروه أخ وصديق مقرب، وعلى رأسهم النجم اللبناني سعد رمضان اللي بيتولى المولى إدارة أعماله الفنية وإنتاجها. أما العروس جيجي فكانت دخلتها للقاعة أيضا لافتة، والأنظار حولها كانت كتيرة بهالليلة. علي المولى المنتج الفني المعروف اللي لعب دور كبير بنجومية عدة فنانين عرب أبرزهم كاظم الساهر وصابر الرباعي، كانت الفرحة بهالليلة مش ساعته، ولكن دموعه غدرته بأكثر من موقف أثناء معانقته لابنه العريس. شركة روتانا اللي كان انضم سعد لها مؤخرا تمثلت بالمدير التنفيذي للحفلات وإدارة الأعمال شربل دومت اللي حضر إلى جانب زوجته لوليتا. أما بين الحضور فأيضا كان الدكتور رائد لطوف وزوجته، رئيسة مهرجان زو مكايل زلفا بويز، والفنانين نادر الأتات، رويدة عطية، محمد المجذوب، همام، محمد خيري، أحمد المصلاوي وغيرهم. سعد رمضان اللي بيعتبر وسام أخ وصديق قبل ما يكون مدير أعمال ومنتج، زف وسام على طريقته وعلى وقع أغنية أمير الطرب العربي صابر الرباعي أتحدى العالم. صابر الرباعي صديق العائلة القديم غاب عن الزفاف بسبب التزامه بحفل فني على مسرح قرطاج الأثري، لكنه حضر وهنأ العروسين بإطلالة مباشرة من خلال الواتساب عبر خدمة الفيديو كول، وحضر معهم جزء كبير من السهرة. Yeah.
الأرثور غنوا لوسام وجيجي وسط حلقات الدبكة والرأس والفرح، وقبيل مغادرتهم للعرس خصوا أغاني بكلمات من القلب تمنوا فيها للعروسين الخير والتوفيق والسعادة الدائمة. وسام وجيجي إن شاء الله كل العمر مع بعض، وألف مبروك للي جيب. شكرا كثير، وإن شاء الله رب عقبال كل العرسين. سلام عقبالك أنت يا حبيبي. بدي إلا إنه أنا بحبك كثير ومشتاق لك كثير. حبيبي. طيب شو بدك تقول لجيجي هلا بهاللحظه؟ شو الغنيه ولا شو؟ لا شو الغنيه؟ انا علي المولى. ايوه انا من الاخر علي المولى. ايوه يا حبيب قلبي انت، الله يخليكم لبعض، الله يخليكم لبعض. انا وسام هو كل عمري. وسام وجيجي ان شاء الله الف الف مبروك حبايبي، وان شاء الله بحمل اولادكم يا رب وتضل السعاده مرافقتكم كل حياتكم. I love you. اليوم احنا بعرس وسام الغالي، وحبيت نهنيه ونقول له الف الف مبروك يا رب، اتمنى لك الحياه السعيده ونشوف اولادك حبيبي. تحياتي لك. وسام مولى بحبه كثير من قلبي عن جد، مثل خيي. يعني في قرب كثير كبيره بينه وبينه. ان شاء الله بيتهنى يا رب هو وجيجي، بيشوف احلى ايام وبيطعموا احلى عائله يا رب. بدي اتمنى له كل الخير، هيدا حبيب قلبي وهيدا خيي، هيدا احلى وسام المولى بالعالم. خلص قاعد. خلي لي اياك يا رب. حبيبي وسام المولى بتمنى لك كل الخير والسعاده، الله يوفقك انت ومدامتك. انت حدا طيب كثير وبروفيشنال كثير، اشتغلنا مع بعض بالبوم سعد رمضان، اكتشفت قديش انت محترف بالشغل وقديش رح يكون لك مستقبل. ابن بيك الله يوفقك يا رب. اكيد من اغاني بدي اقول مبروك لوسام المولى ولجيجي، بدي له ان شاء الله يا رب انه هالليله تكون مكلله بالنجاح، وبعدين نفرح باولادكم يا رب. بدي اقول لوسام وجيجي يا رب الله يهنيكم، وانا شاهده على قصه الحب العظيم، وان شاء الله يا رب نشوف لكم اولاد بيشبهوا قصتكم الحلوه وبيشبهوكم. ان شاء الله الحياه الطويله والخلفه الصالحه، وان شاء الله الف مبروك لانه اليوم عرس خيي. اكيد انا اليوم كثير مبسوط انه جيت عرس خيي وسام. وسام وجيجي ان شاء الله الف مبروك، وان شاء الله يا رب هيك تكون ايامكم حلوه كثير، وبحبكم كل قلبي. ميرسي. ان شاء الله يكون هيدا اليوم اهم يوم بحياته وتكون بدايه حلوه، وبقول له الف مبروك. اليوم اجينا بمناسبه زواج الغالي وسام، وحبينا نهنيه ونهديه جيتنا ونهديه اغنيه اخيرا قالها. حلم دخلوا عبر وسام وجيجي القفص الذهبي، على أمل يكون مسيج بالحب، الاستمرارية والسعادة اللي بيستحقوها.